السلام عليكم ورحمة الله. معاكم هادي من قناة الإسكان مع هادي، وحلقتنا النهاردة عن مدينة جديدة نازلة في الطرح الجديد اللي هو سكن لكل المصريين 7. حبينا نصورها لكم ونوريها لكم قبل الإعلان ما ينزل إن شاء الله. يعني هو بالنسبة طبعا لسكن لكل المصريين 7، متوسط الدخل هيبدأ التقديمات فيه 21/5، وبالنسبة لمحدود الدخل هيبدأ التقديمات فيه يوم 8/7 بإذن الله. وبإذن الله متاح معانا التقديمات في كل الإعلانات اللي جاية. ممكن تتواصل معانا على الرقم الواتساب اللي موضح على الشاشة. هنساعدك إن شاء الله في تجهيز الأوراق ونقدم لك الطلب، وبإذن الله يكون ليك نصيب في الوحدة اللي تقدم عليها. بالنسبة لي المدينة الحالية هي الإسكان الأخضر، ده اللي في حدائق العاصمة. هو حاليا الإعلان ده نازل إن شاء الله في الطرح الجديد بمساحات 75 متر و90 متر. بس هي الفكرة إن هو لسه ما تمش التأكيد هل هينزل محدود الدخل ولا متوسط الدخل. يعني هو طبعا ال 75 متر بنسبة كبيرة بيكون محدود الدخل، وطبعا محدود الدخل فيه 90 متر برضو. بس المتوسط في الإعلان الجديد ده نازل فيه 90 متر. زي ما كده الإعلان نزل امبارح بالمساحات اللي هتنزل هي من 90 متر ل 127 متر. طيب هو الطرح الأخضر ده والإسكان الأخضر ده هيكون نازل في 4 مدن كمرحلة أولى بعدد 25,000 وحدة سكنية. طبعا ال 25,000 وحدة سكنية هم على 4 مدن، هي حدائق العاصمة، العاشر من رمضان، وأسوان الجديدة، والعبور الجديدة. دي كده المرحلة الأولى للإسكان الأخضر اللي هينزل إن شاء الله في الإعلان الجديد اللي هو نزل يوم 15/4. التفاصيل بتاعته اللي هو سكن لكل المصريين 7. وزي ما احنا شايفين كده هي المدينة معظم العماير فيها تم الانتهاء من البنى، هو بس الشوارع هي اللي لسه مش مهيئة للاستخدام، وبعض العماير لسه طبعا التشطيبات شغالة فيها. فده بنسبة كبيرة إن شاء الله هيكون في عدد من العماير دي بنسبة كبيرة هيكون فيها استلام فوري، لأن في وحدات اتشطبت بالكامل زي ما هنتفرج مع بعض على المدينة كاملة في الفيديو بتاعنا النهاردة. حابين نفرجكم على المدينة دي اللي لسه لأول مرة هتنزل في الإسكان الاجتماعي، وإن شاء الله الأيام اللي جاية هننزل لكم باقي المدن علشان برضو كل واحد يكون عارف هو عايز يقدم على إيه. وطبعا علشان بس نوضح، الإسكان الأخضر هي العماير بتكون مبنية بمواد مختلفة، بتكون صديقة للبيئة، والعمارات بتكون موفرة للطاقة. ده طبعا طبقا لمشروع التنمية المستدامة ده اللي تم الإعلان عنه. ده طبعا الشكل المعماري بتاعه بيكون مختلف عن المساحات الخاصة بمحدود الدخل ومتوسط الدخل. فحابين نفرجكم على المدينة علشان كل اللي هيقدم يكون عارف هو هيقدم على محدود الدخل ولا الإسكان الأخضر ولا متوسط الدخل. لو الفيديو عجبك ما ننساش نعمل له لايك ونعمل له شير علشان يوصل لأكبر عدد ويتفرجوا على الإسكان الأخضر اللي هينزل في الإعلان الجديد. ولو لسه ما عملش اشتراك في القناة، انزل اعمل اشتراك في القناة وفعل زر الجرس على الكل علشان يوصلك إشعار بكل فيديوهاتنا. والسلام عليكم ورحمة الله. وهسيبكم دلوقتي مع باقي المدينة اللي هي الإسكان الأخضر في مدينة حدائق العاصمة.
Thank you.